جرا شفتوا كذي سلمنا سلام عليكم ملين يصير واسي قبل سيورك كذا كذا السلام عليكم سلامتان كنيل السلام عليكم يا ملين سلام عليكم كل ورك شنات دين الإسلام الذين اتخذوا دينهم هزوا ولعبا دين تمام دين الإسلام السلام عليكم نمني لا بيا الراجل تيسو دين الإسلام ورك نبي أشوفتكم فوانا كذي ومارك فلان نكتة كرسي رابي كرسي التمرة تارتي كرسي ربي سيجلا هداو من آمين جلال كرسي ربي سيجلا هداو كرسي نفان سيجي كدبو أون كو دين الإسلام تبت ورا كسي دين الإسلام ربي كريا يا ربي دين الإسلام ربي كريجيس دين الإسلام يا ربي نوجس ورا قرآن أشوف ورا قرآن دراما تايفت سينمي تايفت يسيت ورا مودر كون نوام بين كون هاي دوكا منين أمة مال تقول الله أمة كينيا كان أمة وان كيسا أولي بلون بين كان ربنا جانو أباس بو يا ربنا جانو باس أمة كينيا أمة جون جا ربنا تايزي دجال تطور بدي لوكا يوم نسمع أما سير وانت كنا كل دجال مرّاي نمني وانا رتوك كنا جلا ياو وتو دجال إني إيسان الجيوس النفيج أكرم جلا يا نوما حتى جاهل جلا يا نوما حتى أمة القرآن كشنا قوت أمة إسلامنا كشنا قوت وجن ورثته يوم وتو دجال في جرمان دوكا يا خلاص كأمي دجال تنا وبرامتي أمة مكان أمة ما هو ماركت تركرو كتوان ربنا جانو أباسو मेरा भी कैसा नुआ हम भी सुबह दरगाह को क्या निमागाला पारिया जिन्होंने रब्बी जला नस्सा या रब्बी जला नूरेबिस उम्मत के शिनागोत उम्मत दिरामा गोते सबसोब्दु उम्मत ओफी वगाड़ी जमता वगाड़ी बहिमत उम्मत सल्फिना उम्मत फकिना كان أنا ما أعرف ربنا نتايسين يا رب نتايسين يا رب نسرع فدو كتامك يا رب تلجي وانصدق ساويتي من ربنا وهم بسكنا كيسا يا الله بالراك ربي وانجلا متمتان بيا إبادان كيس بالرا إبادان كيس إنسان يا رب تايس بالرا نفودان كمريدان من نوتي لا باي تيتي كتوك وتين نوتي جنتي بكوندي بوتلا فديتان وباي تيرا يا ربي يرى لفديتو دين الإسلام را أتشي يا رب جسك يا الله ورا دين الإسلام جسكو جري درا وتوجر جسكو را أنكو باي جرو جر جسكو را وتوجر برندين تاي يا رب نرانه